السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأصدقاء الأعزاء، نكمل تحدياتنا في برنامج وصلة، أو في تطبيق أو لعبة وصلة للكلمات المتقاطعة. البرنامج المعروف صالح يعني للثقافة العامة. أسئلة في جميع الميادين والمجالات. ننتظر يعني الإخوة ريثما يلتحقوا، وغادي نبداو على بركة الله في انتظار التحاق بعض الإخوة، على الأقل شخصين. اللي حاضر يخلينا تعليق.
السلام عليكم سي ابو ريان. خويا طارق كي داير؟ نبقى نسوق على شويه من الموسيقى. صافا على خير؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين الاحوال؟ كي دايرين الابناء؟ كي داير مع القناه؟ نتمنى لك التوفيق. اذا غادي نشدو شي شويه، واحد نصف ساعة ولا واحد 45 دقيقة بين ما وصل وقت الإفطار. الحمد لله كلشي على خير. نتمنى يجي واخا غير شخص واحد باش نقدروا نديروا تحدي يعني بيناتكم، كيف ما كندير كل يوم. كندير تحدي لعبة وصلة، تنشوفوا شكون اللي غادي يوصل لنتيجة 20. نتمنى يلتحق بينا شي واحد اخر. الحمد لله انا غادي مزيان صافا، الحمد لله انا غادي. نتمنى لك التوفيق. اذا من ما جا شي واحد نبداو انا وياك وانا وياك نشوفوا شكون اللي غادي يتحدى الاخر وشكون اللي غيربح الاخر. اذا قال لك هنا لغه سواحل افريقيا الشرقيه. كتسمعني مزيان خويا طارق ولا الموسيقى خصني نقص منها؟ لغه سواحل افريقيا الشرقيه وهي لغه كينيا وتنزانيا الرسميه. ممنوع استعمال الانترنت ولا اي نوع من المساعده. اذا كان عندك الوقت اخويا طارق نبداو انا وياك. الا ما كانش عندك الوقت وبغيتي توجد الافطار وجد لينا معك. شكرا. شحال تمنيت يكون اللايف يكون فيه بوسيبيتي تكون فوكال ما بين الاعضاء، ولكن نتمنى تكون هاد الميزه ان شاء الله في وقت لاحق. دونك هنايا الا ما عرفتيش الجواب خويا طارق ممكن تكتب امر، حيت انا ما عرفتش الجواب صراحه. تأليف موسيقى متكامل تشترك فيه مجموعة من الآلات. هذا يمكن جواب سهل جدا. هذا كنظن انه جواب. اذا كلشي موجود خويا يوسف جيت تشرب شي سلانه ديال الحليب.
الله يحفظك اخويا، ضروري ضروري ان شاء الله، ومرحبا بك حتى انت. راه حنا ما بعدش بزاف. اوكي ماشي مشكل، حنا بشويه علينا. اذا قلتي امر على السؤال الاول، هذا السؤال الثاني غادي يكون سهل بالنسبه لك سي طارق، كانسان يعني مثقف تبارك الله عليك. انا لقيت الجواب، ولكن نتسناك حتى تعطيني الجواب. اذا تأليف موسيقي متكامل تشترك فيه مجموعة من الآلات. ما هو الجواب؟ تأليف موسيقي متكامل. اذا كنظن بانه الاخ طارق وقال عندك شي مشكل شويه في لا كونيكسيون. دونك كنا نجاوب باش نمر للسؤال الموالي. يكون هو اوكي، يلا نعطيك الجواب الاول. ها هو الحرف الاول السي طارق، كنظن انك غادي تعرفه دابا. نعطيك الحرف الاول ونعطيك الحرف الثالث حتى هو. الحرف الثالث غيكون هو هذا على حسب الجواب اللي في راسي. يلا السي طارق. مازال ما فطرتيش وندوز انا. يلا سيمفونية، يكون جواب هو سيمفونية. اذا برافو عليك. دونك حتى انت لقيتيها، برافو عليك. نعتبروها لقيتيها حيت عندك مشكل الكونيكسيون. دونك ندوزو للسؤال الموالي. هاد الزهرة شنو سميتها؟ انا ما عرفتش تجاوب حيت شفتو قبيله ولكن ما عرفتش. اذا في نفس الوقت كنقرا واحد الخبر قال لك المختبر المغربي الذي يضم مجموعة من الباحثين والعلماء من ضمنهم وزير التعليم أمزازي الباحث في علم المناعة يعلن أنه تم التوصل إلى تحقيق دقيق لفيروس كوفيد 19، وسيتم الإعلان قريبا عن أول لقاح مغربي مضاد لفيروس كورونا. نتمنى هذا الخبر يكون صحيح وندوزو باش نجاوبو على الأسئلة ديالنا. دونك هنايا هاد الوردة، هاد الزهرة ما عرفتش انا شنو الاسم ديالها. نتسناو الاخ طارق شنو غيقول، شنو غادي يجاوب.
كنظن ان الاخ طارق حتى هو ما غاديش يعرف هاد الاسم ديال هاد الزهرة، لانه حنا الدراري غالبا ما كنعرفوش هادشي بزاف. ولكن هاد الزهرة كنظن انني كنشوفو في القرعة ديال المنظف ثاني كروا ولا شي حاجة. المهم بحال كنشوفها الخزامة ولكن ماشي هي. زهرة الآخر. نشوفو هاد السؤال هذا. أطاعه وخضع الأمرين وانقاد له. شفناه قبيلة، هذا عرفتو أنا، ولكن هذا أظن أنه طوم شي حاجة، هذا معروف ولكن نسيت الاسم ديالو. فقد توازنه واضطرب، اختل. زوم عين، هذه عبارة عن عين. الأخ طارق واش مازال معنا ولا لا؟ هذا هو اليقطين، ولكن الحرف ماشي هو هذاك. اليقطين ولا السويل، ما عرفتش شنو كتسمى. البطيخ، لا ماشي البطيخ. توم هانكس. إجابة صحيحة، واخا قمرت عليها. أخ طارق واش مازال معانا؟ امتثل. ربما هذا يكون السوسن. هذه إجابة صحيحة، مع أنني ما كنقولش، ما كنقلب، ما والو. هذه غير
معنا شي واحد في هذا المباشر ولا لا؟
أتاح له الفرصة. أتاح الفرصة. إن أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم مؤسس علم الكيمياء ابن حليفة ابن حنين. ابن حنين. حنين. هو قول من أقوال النبي صلى الله عليه وسلم. هو قول من أقوال النبي صلى الله عليه وسلم. إخوان المصريين مكاينينش باش يعاونونا. الفيلسوف الذي يطلق عليه لقب المعلم الأول غيكون هو أرسطو. أرسطو. الدون. ابن حيان. ابن حيان. الدقن. هذا الجبان وقيل الجبان. إذن باقي 25 دقيقة على آذان المغرب. ننتظر التحاق أشخاص آخرين. إن أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمام.
كونيكسيون كتقطع. انا مرحبا سناء، مرحبا بك. وي الكونيكسيون كتقطع شويه، خصني نشوف لي بارامتر حتى الليل ان شاء الله، في اللايف ديال الليل نشوف لي بارامتر واش، حتى البارح كان كتقطع. دونك سناء تقدري تجاوبيني على الجواب؟ كاين شي فطور بعدا ولا والو؟ اذا عندي لك 3 اسئله. كاين هذا الاول: انت اكرمت الكريم ملكته، وان انت اكرمت اللئيم. اوكي، كاين هذا السؤال الاول، وكاين هذا السؤال الثاني. هو قول من اقوال النبي صلى الله عليه وسلم في حرف الثاء في الاخير. وكاين اخر حاجه هي هذه. شنو الاسم ديال الاكله؟ اذا هذو 3 اسئله اللي عرفتيها جاوبينا عليهم وان شاء الله يكون خير قبل ما وصل وقت الفطور. تمرد، نشوفو تمرد. لا، نشوف. برافو عليك، برافو سناء، برافو. برافو عليك يا سناء. كان خاصنا هذا الجواب باش تحل لنا المرحلة. حديث. فوالا. إذا من فضلك يعني حل لينا المرحلة الموالية. هاد السؤال عرفتيه ولا ما عرفتيش؟ هاد الأكلة عرفتيه ولا لا؟ نتمنى هاد السؤال تكوني عرفتيه، سينو ندوزو المرحلة الموالية نيشان. راه ان شاء الله من هنا لقدام ان شاء الله نوليو نديرو هاد التحديات بجوائز. دابا غير كندوزو بهم شويه الوقت وكنتلاهاو فيهم مع رمضان، ان شاء الله غيوليو بجوائز. دونك هنا هاد الاكله الا ما عرفتيهاش قول لي امر باش حيت انا ما عرفتهاش. دونك دابا غنديرو تحدي بيني وبينك، خا عارف لا كونيكسيون غادي اوكي. دونك ندوزو للمرحله المواليه. المرحله المواليه شنو كتقول؟ اخر الولايات التي انضمت الى الولايات الامريكيه منفصله جغرافيا عن بقيه الولايات. ما هي الولايه اخر الولايات التي تعتبر من اخر الولايات التي انضمت الى الولايات الامريكيه المنفصله، وهي منفصله جغرافيا عن بقيه الولايات؟ اوكي دونك امر. المهم الا عرفتي هذا مزيان، ما عرفتيش هي دوله جارتنا. اذا غادي راه لا، راه كيوصلوني غير هو كيوصلوا بارفوا تيمشيو بوغ شنو تيقول لا بوغ فيريفيكاسيون. مي انا كنديرهم افيشي كنأكسبتيهم. بس انا ما عرفتش علاش كاين هذا المشكل. كاين ماشي مشكل. دونك هادي باينه يعني اسبانيا، حيت هي قريبه لك اصلا. هاد الدوله سناء انت منا واحد ديال طنجة وتطوان. نشوفوا هذا على الشاشه. هذا على الشاشه غالبا تكوني عارفاه سناء، كنظن انك غتكوني عارفاه. سي اشرف مرحبا.
مرحبا بسي أشرف. السلام عليكم من جديد. السي طارق مرحبا. سي أشرف غتشارك معنا؟ شرفتينا السي أشرف ومرحبا بك في القناة. السي طارق أبو ريان راه حتى هاد اللون زومبا نشوفو حرف الواو مكايناش. زومبا لا، ما كنظنش انه زومبا لان ما كاينش هاد الحروف كاملين. زومبا فيها 4 حروف على الشاشة. زومبا لا مكاينش كنكتب زومبا، مكاينش كاع كنكتب زومبا. سي أشرف نورتينا. سي طارق راك منورنا كما العادة. سناء تبارك الله عليك على الأجوبة ديالك. هذا بينغوان هادو ديال البطاريق. مدغشقر برافو عليك سناء، كنت متأكد انك غادي تكوني عارفة الجواب ديالهم من خلال الروح المرحة ديالك، باينه تكوني كتفرجي في هادشي. اذا عملة عربية هذه شي حاجة اللي باينة بزاف، ما نضيعوش فيها الوقت. دونك هي الدينار. نخليو الاجوبة اللي صعاب ولا نخليوهم. ما هي اكبر الدول العربية مساحة؟ كنظن انني عرفت الجواب ديالها، ولكن نتسناو نشوفو واش حتى نتوما تكونوا عارفين ولا لا. نقطة دونك عندنا سناء عندها 1. دونك سناء عندنا سناء 1 وطارق 0. ربما كتبت الاسم ديال سناء غلط، هي كاتبه بجوج دوزا، قالت لا ماشي مشكل. دونك ما بقاش لينا بزاف باش نأذن المغرب. دونك باقي لنا واحد 10 دقائق ولا 15 مينوت، نحاولوا دغيا نتربيوه باش نشوفوا شكون اللي غادي يوصل على الاقل 10. 1 لا، طارق مازال ما جاوش. اذا 1-0 مازال 1. طارق ما جاوب حتى شي جواب. دونك ما وي طارق قال مدغشقر. عاد شفت مدغشقر. اذا اسمح لينا السي طارق، اسمح لينا اني ما شفتش هذيك الجواب ديالك. اذا 1-1. الرقم اللي غنكتبو على اليسار ديال سناء واللي غنكتبو على اليمين طارق. اذا كنعطيو